يجزيك جزاء حسنا. وكذلك الشيخ راجي الفردوس الأعلى وكثير من الإخوان والأخوات إنهم الآن حضروا في هذه المحاضرة. إنني ألتمس منكم إخواني أن تدعوا لي أن أقوم بمثل هذه المحاضرات وبإقامة هذه السلسلة الذهبية إن شاء الله. لا أخي، نحن من تلامذكم، هذا ليس بصحيح. أنا من تلامذكم ومن تلامذ أبيك ومن تلامذ جدك الشيخ الفقيد برهان الدين السنبلي، والآن شيخ شهباز رئيس. يا شيخ وعليك السلام ورحمة الله. من سويداء الجنان يا أخي شهباز رئيس، الله سبحانه وتعالى يجزيك جزاء حسنا. أخي، هذا من اللازم لنا أن نتحدث ونتحاور فيما بيننا بلغة عربية إن شاء الله.